السلام عليكم. اليوم غنشوفوا معكم كيفاش يمكن لي ندوز طلبية في اوريفلام عبر الموقع www.oriflame.ma. اولا كنضغط على السلة، من بعد كتظهر لي الصفحة اللي كتضمن 5 مراحل اللي كتمر منها الطلبيه. اول مرحلة وهي السلة اللي فيها خاصية البحث، كنكتبوا الارقام الاولى للمنتوج وبالتالي كيظهروا جميع المنتوجات اللي كيبداو بنفس الرقم. الخاصية الثانية انك تقدر تكتشف الالوان ديال المنتوجات كيف ما موضح في الشاشة. كنختار المنتوج اللي بغيت وكنضغط على اضافه، كيف ما موضح كيظهروا لينا التصاور والثمن وكذلك النقط ديال المنتوجات اللي قمت بالاضافة ديالها. كما يمكن لي نزيد او نقص من الكمية من خلال الضغط على الزر. بالنسبة للعروض الكتالوج اللي عندي فيها الحق كتظهر في هذا الاطار كيف ما مكتوب في الشاشة. ما عليا غير نضغط على هذه الرسالة ونختار العروض اللي عندي فيها الحق. كنضغط على اضافه وكينضافوا تلقائيا في السلة ديالي. في الاسفل كتظهر لينا سله صغيرة كتضمن المنتوجات المجانية اللي استفدت منها الكتالوج، بالاضافة الى رسوم التسجيل الا كنت عضو جديد في اوريفلام. هنا كتظهر لنا اقتراحات العروض ديال بعض المنتوجات وكذلك عينات من المنتوجات يمكن لي نضيفهم في الطلبيه ديالي، وذلك بالضغط على هاد السلة وبالتالي كينضافوا تلقائيا. من بعد كندوز للمرحلة الثانية وهي العروض. هنا كيظهروا لنا جميع العروض اللي تاهلنا ليهم، مثل كتالوج درايفر، عرض الحيوية، برنامج الترحيب. كيف ما موضح في الشاشة انا عندي الحق في 5 منتوجات، انا هنا بغيت نستافد منهم ب5. كنقوم بالضغط على زر اضافه 5 مرات. كنضغط على عرض الحيوية وكذلك كنختار برنامج الترحيب الا كنت عضو جديد. كيف ما كتلاحظوا المنتوجات اللي اختاريت نضافوا تلقائيا للطلبيه ديالي.